النسخة الجديدة من تيلو، الجهاز المخصص للألعاب Z21. خليني أعطيكم المراجعة الشافية والوافية لهالجهاز وتعرفوا القدرات العالية حقته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم، جهاز تيلو جديد خليفة للنسخة الأولى، وهالمرة تيلو جيمز Z21 يعطي إمكانيات عالية جدا في الألعاب، ويمتلك نظام تبريد عالي الأداء، ويجي بشاشة ترددها 165 هرتز، وبرضه يمتلك معالج قوي يعطي أداء عالي جدا. وبتشوفوا كامل الاختبارات والتفاصيل حقت هالجهاز. فأول شيء خلوني أبدأ بالجودة. من ناحية جودة التصنيع، التيلو جيمز Z21 أكثر مواده مصنوعة من الزجاج، باستثناء الإطار لأنه مصنوع من الألمنيوم. الواجهة الخلفية فيها انحناء بسيط، وفي المنتصف يجي بخط أسود طولي عليه شعار تيلو، بالإضافة إلى الكاميرات الخلفية. وبشكل عام التصميم يعطي إحساس أنه مستوحى من مراكب فضائية. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة، لكن في أطراف سوداء بسيطة في الأعلى تحتوي على الكاميرا الأمامية، ونفس الشيء ينطبق على جزئية سفلية. وأكيد إذا أنتم متابعين للتقنية شفتوا أنه عالميا شركة ZTE أطلقت جهاز اسمه الريد 6S Pro. فتيلو فعليا في منطقتنا مع الدعم العالي اللي بيجي للاعبين حيكون تيلو Z21. خلينا الحين نرجع لنفس الجهاز والتصميم، لأنه في نقطة إضافية في التصميم هي تواجد أزرار الكتف، ولكن بشكل افتراضي تدعم الاهتزاز. برضو الشريط الأسود في الخلف يمتلك زر افتراضي إضافي، وراح يشتغل في تحديث مستقبلي مع تيلو. تخيلوا تتحكموا باللعبة من نفس الزر الخلفي لنفس الجهاز. الجوال سماكته 9.5 ملم ووزنه 215 جرام، ويعتبر ثقيل نوعا ما، وهذا بسبب العتاد الداخلي اللي حتسمعوه الحين في المراجعة. وفعليا المسكة راهية كذا، تحس المسكة مرة قوية. والتيلو جيمز Z21 يمتلك نظام تبريد اسمه آيس ثلج آيس 7.0 مالتي دايمنشنال كولينج سيستم. كان نقول نظام تبريد ثلجي متعدد الاتجاهات. فالحين النظام هذا يعتمد على كثير مكونات، ابرزها الفيبر تشامبر، نقدر نقول زي المكان الصغير اللي مليان بخار. البخار هذا يستخدم في التبريد، بالاضافه الى ماده الجرافين واللي راح تساهم في امتصاص الحراره. وبرضه اطار الجوال مصنوع من ماده الالومنيوم بمعيار الافيشن جريد، اللي هي درجه طيران، من خفته وايضا من الصلابه حقته، اللي حتعطيكم ايضا تحمل عالي للحراره. بالاضافه انه يمتلك مروحه داخليه للتبريد، سرعه الدوران حقه المروحه توصل ل 20,000 راوندز بير مينت، اللي هي RPM، دورة في الدقيقة الواحدة، ويمديكم تتحكموا فيها من نفس الجوال. يعني ملاحظين كمية الأعتاد على أساس أنه مع اللعب الجهاز يكون مبرد، فأنتوا تشبكوا الجهاز بقدرة الشحن العالية، وتعرفوا أنكم تقدروا تستمروا باللعب بشكل جدا كبير، والعتاد اللي فيه لا لسه أقوى. فنتكلم على معالج السناب دراجون 3 بلس ب8 أنوية، ودقة تصنيع 5 نانومتر. يدعم تقنيات كثيرة زي ال 5G، وأيضا المعالج الرسومي هو الأدرينو 660. الحين أجل الاختبار والنقطة الفارقة. فالجيك بنش 5 عطى الجهاز 1174 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة عطى 3475 نقطة. وأمامكم مقارنة بينه وبين جوالات أخرى. وأكيد إذا ودكم أسوي مقارنة بينه وبين ال S21 ولا بينه وبين أجهزة فيفو القوية، ولا تبوني مع نفس النوت الأخير، قولوا لي في التعليقات، وبإذن الله بتشوفوها، وبسوي أسلوب رايق إذا ودكم. في تجربة لعبة ببجي اشتغلت على إعدادات السلسة مع نمط 90 إطار، وعطت من 87 ل 91 إطار في الثانية، وأدائها يعتبر ممتاز. في تجربة لعبة Call of Duty Mobile عطتني بين 86 و 90 إطار في الثانية على الإعدادات المتوسطة. السلاسة والاستجابة كانت عالية، والرسوميات أقل. ولازم أأكد هنا أنه دعم هذه الإطارات الأكثر من 60 هي تابعة لنفس اللعبة، أنه مطوريها يمكنوا هذا الشيء فيها. فأكيد مع التحديثات القادمة إلا ما هذا الجوال يجيب عدد أكثر من الإطارات. في تجربة لعبة السباقات أسفل 9 اشتغلت بكفاءة عالية، وبمعدل إطارات كان من 57 إلى 60 إطار في الثانية. تجربة ماينكرافت اشتغلت بكفاءة عالية، وعطت إلى 122 إطار في الثانية. وفي لعبة Alto's Adventures اللي هي لعبة تزحلق ثنائية الأبعاد اشتغلت بكفاءة عالية، وعطت إطارات وصلت إلى 122 إطار في الثانية.
الحين لازم أوضح أنه مسألة دعم ال 120 هرتز أو ال 165 هرتز في الألعاب تعتمد على دعم المطور لنفس الجوال والتردد العالي اللي فيه، فمع الوقت حتلاقوا تحديثات لألعاب كثيرة ويجينا إطارات أكثر، فكأنكم مع هذا الجهاز تجهزوا نفسكم للمستقبل والأداء العالي، زي اللي يشتري تجميعة كمبيوتر فيها خصائص عالية. الجوال يدعم نمط اسمه الجيم اسيستنت، واللي يضبط أداء الألعاب ويقدم مجموعة خيارات للاعبين زي معرفة تردد المعالج الرسومي. برضو نمط يوفر مجموعة أنماط للأداء زي نمط التوازن والغير محدد الانفينيت اللي يقدم أقوى أداء ممكن، ولكن هنا البطارية راح يقل عمرها لأنه بتعطيكم ضخ أداء مو طبيعي. برضو يعطي إمكانية فتح نوافذ مصغرة داخل اللعبة للتطبيقات زي التصفح في جوجل كروم وتيك توك وغيرها. وأخيرا وليس آخرا، النمط يمكنكم من تغيير تردد الشاشة وتشغيل المروحة ويقدم بحر من الخصخصة على نفس الجهاز. أيضا تيلو جيمز Z21 يمتلك زر جانبي، بمجرد فتح هذا الزر راح يدخلكم على طول على الريد ماجيك، وهو وضع مخصص للألعاب فقط، من خلاله راح تعرفوا الألعاب الموجودة في الجهاز مع إمكانية إيقاف وتشغيل المروحة وبرضه معرفة الوقت والبطارية، وكأنه الجهاز يدخلكم في نمط مخصص للعب بعيد كليا عن شبكات التواصل الاجتماعي والمكالمات وكل شيء. برضو هذا النمط يمكن من تثبيت بلجنز، يعني نقدر نقول إضافات، مكونات إضافية لنمط الألعاب. هذا النمط راح يبين لكم المدة اللي تقضوها في اللعب وينبهكم إذا كانت المدة صحية أو غير صحية، وهنا أنا أنصحكم أنه لا، لازم توازن في اللعب بالتأكيد. ويمكنكم أيضا من حظر بعض الأنشطة اللي تستخدم البيانات عشان تحصلوا على تجربة لعب أفضل أثناء اللعب. البطارية هنا سعتها 5050 ملي أمبير. الجهاز يدعم الشحن السريع لقدرته 66 واط، ولكن ينباع لحال إذا ودكم بالأداء الخارق. مع الجهاز يجي شاحن بقدرة 30 واط بتقنية النوبيا كويك تشارج. بعد التجربة شحن من 0 إلى 62% بنص ساعة بس. حجم الشاشة 6.8 إنش من نوع الأموليد، تجي بدقة الفول اتش دي بلس، وبرضو الشاشة تجي بأبعاد 20:9 وتعطي ألوان الدي سي اي بي 3 بنسبة 100%، يعني كم ضخم من الألوان وتشكيلاتها الصغيرة. ومعدل السطوع على الجهاز 700 نتس، وبرضو الجهاز يقدم حماية من الأشعة الزرقاء. الشاشة وبعد التجربة قدمت ألوان مشبعة وعمق سواد عالي، خصوصا أنه معدل النتس عالي، وتعتبر ممتازة سواء في الألعاب والاستخدام اليومي والاستخدام الخارجي ومشاهدة المحتوى. ونوعا ما الجهاز هذا ما يخليكم يعني مرة واضح أنه معكم جهاز ألعاب، فكأنه مرهم نفسه ومضبط نفسه متخفي. هو جهاز عادي ولكن أداؤه الداخلي مرة قوي، وأتوقع هالموضوع عمد عشان يكون هذا تيلو الثاني. معدل تحديث الشاشة هنا هو 165 هرتز، تردد اللمس 720 هرتز، رقم مرة كبير. وللتوضيح، تردد الشاشة يعني نعومة وسلاسة أفضل في الاستخدام. تردد اللمس بيعطي استجابة وسرعة عالية جدا في الضغط، أو بالأصح في النقر. هذا الشيء بيفيد كثير من الألعاب التنافسية اللي تتطلب سرعة في الحركة وأقل فترة تأخر تكون معدومة ومو موجودة. تيلو جيمز Z21 في 3 كاميرات خلفية وكاميرا أمامية، وهي كالتالي: الكاميرا الأساسية عريضة بدقة 64 ميجا بكسل، الكاميرا الثانية عريضة جدا بدقة 8 ميجا بكسل، تعطي زاوية 120 درجة. الكاميرا الثالثة لتصوير الماكرو وتجي بدقة 2 ميجا بكسل، الكاميرا الأمامية أيضا بدقة 8 ميجا بكسل. أروح لتجربة التصوير. العدسة الأساسية قدمت سحب إضاءة جيد وتفاصيل وجودة جيدة، الألوان متذبذبة، أحيانا باردة وأحيانا حارة، وبشكل عام الأداء مرضي. والعدسة العريضة جدا تعطي زاوية رؤية 120 درجة. وبعد التجربة الأداء والجودة جيدة، لكن في الألوان كانت كلها حارة في أكثر الظروف، وبشكل عام النتائج تعتبر مرضية. عدسة التقريب اللي هي الماكرو تعطي نتائج برضه متذبذبة، تحتاج إضاءة وأحيانا في اهتزاز، فيبغى لكم تثبتوا الجوال بقاعدة، وإن شاء الله تحديثات كثيرة بتجي زي ما صار مع تيلو الأول، وحتلاقوا كل الأداء يتحسن، وأيضا إن شاء الله كثير من الأمور تصير أفضل، يمكن نضيفوا خصائص بعد. في تصوير البورتريه النتائج جودتها جيدة جدا، العزل والتخبيش ما راح يخيبكم، وبشكل عام أداء التصوير في البورتريت مرضي. يدعم الجهاز تصوير الفيديو بدقة 4K و60 إطار في الثانية، وقدم جودة وتفاصيل جيدة، والاهتزاز كان خفيف ويعتبر مرضي، خصوصا مع تفعيل نمط مانع الاهتزاز. في العدسة الأمامية النتائج جيدة إلى مقبولة، ويوجد تنعيم خفيف على البشرة حتى مع إغلاق نفس هذا التنعيم.
وبرضه في البورتريه العزل والتغبيش غير ملاحظ وغير موجود، وأتوقع مسألة تحديث وتضبط الأمور. الذاكرة العشوائية 12 جيجا بايت والسعة التخزينية 128 جيجا بايت. برضه يدعم تشغيل شريحتين، ولكن للأسف ما يدعم تشغيل كارت الذاكرة الخارجي. النظام التشغيلي هو الاندرويد 11 مع واجهة التيلو او اس في نسخة 4.5. الواجهة بسيطة وخفيفة وفيها هوية تيلو اللي شفناها السنة الماضية مع اصدار تيلو ليجن. برضو الواجهة تدعم متجر جوجل وتطبيقات جوجل وخدماتهم بالكامل. الجوال في البلوتوث 5.1 والواي فاي عنده آخر تقنية اللي ما جابتها عن نفسي شفتها إلا سامسونج وكم شركة ثانية. نتكلم على الواي فاي 6E، لكن يحتاج يكون عندكم راوتر تستخدموا فيه تقنية الواي فاي 6E عشان تحصلوا على كامل قدرة هالنوع من الواي فاي. يدعم الجهاز تقنية ال NFC اللي تمكنكم من استخدام خدمات الدفع على الجوال زي مثلا محفظات الرقمية، وبرضه تقدروا تدفعوا من خلال بطاقات STC Pay الرقمية. تيلو جيمز Z21 في مستشعر للبصمة في الشاشة يقدم استجابة عالية. برضه نفس المستشعر يمتلك مستشعر يقيس نبضات القلب، حركة رايقة، واتوقع استغلالها راح يكون اكثر مع الجوالات اللي احتوت على المستشعر في السنوات الماضية، ولكن يبي لهم يلحقوا وينزلوها. الجوال يمتلك سماعات ستيريو وثنائية تدعم ال DTS:X Ultra، وبعد التجربة ترى الصوت اللي يقدمه الجهاز عالي ونقي، لكن صوت الجهير خفيف وبشكل عام يعتبر مرضي. الجهير هو البيس. محتويات الصندوق: غلاف شفاف، كيبل شحن، الشاحن السريع، وعلى فكرة الجوال يدعم منفذ السماعة 3.5. هذا الشيء راح يريحكم من مسألة المحمولات وسماعات البلوتوث اللي بعضها فيها تأخر في الصوت في بعض الألعاب وقد تؤثر على تجربة اللعب. وهنا سماعة السلك حتكون أداءها أفضل بكثير من السماعة اللاسلكية والتأخر في اللعب. التيلو جيمز Z21 حيتوفر بشكل رسمي في أسواقنا، وأيضا الأسعار وباقي التفاصيل بحط لكم إياها في الوصف. الحين الإيجابيات لو لخصتها: مواد التصنيع صلبة والتصميم بشكل عام رايق ويستهدف اللاعبين. أيضا شاشة ترددها مرة عالي 165 هرتز واستجابتها جدا عالية وفوق 700 هرتز. أداء عالي في الألعاب وحتى في الاستخدامات الثقيلة. نظام التبريد والمروحة الداخلية راح تساهم في ثبات وتحسين الأداء. وأكيد لازم يكون في أشياء تمنيتها تكون أفضل. فأولا نمط البورتريه في الكاميرا الأمامية ما يشتغل بشكل مرة رائع، ممكن مسألة تحديث وتضبط. أيضا دعمه لقدرة ال 66 واط شيء مرة كويس، بس الشاحن اللي يجي معاه فقط 30 واط، فيبي لكم استثمار أعلى عشان ال 66 واط تستفيدوا منها. وأكيد عدم دعم منفذ الذاكرة الخارجي أشوفه أمر شوي كذا محبط، لأنه لازم تشتروا من البداية تيلو Z21 بمساحة كافية لمهام اللعب اللي موجود عندكم. ولو ختمت الفيديو أقدر أقول أن تيلو مستمرة في إعطاء أجهزة جديدة. نعم هذا جهاز جديد منهم، حيجي تحديثات وقدرات كثيرة، ولا تنسوا أنه في منطقتنا لهم دعم خاص، وأيضا لهم الكثير من الفعاليات اللي سووها، فتحسوا أنه جهاز منه وفينا. نهاية الفيديو كل فيديو قولوا لي وش رايكم بهالجهاز، وارجعوا وأقول المقارنة مع مين أسويها عشان نعرف بالفعل مين اللي يقدر يهزم التيلو Z21. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.